الدائري والله ما اروح فوق الكوبري ينزل كيف ان شاء الله حاجه هنروح على الحرم برضه. اقرب حاجه للحرم هننزلكم ان شاء الله. اقرب حاجه لقيت السفر. ها؟ هي حاج مسفله ولا؟ والله على حسب الطريق اللي بنلقاه مفتوحه يا حاجه والله. اقرب حاجه زي ما انت عارفه. اقرب حاجه لقيت السد ايه بقى؟ هي حاج؟ ايوه يا حاج. اقرب حاجه لقيت السد ايه؟ هنشوفه ان شاء الله. ما ادري انا بعد النفق على طول. الفندقيه ما بعد النفق سكن هناك بعد اجيال السكن. بعد النفق بتاع ملك اسمه ايه؟ ملك عبد العزيز؟ مش اللي بيودي على الجمرات. لا اللي بيودي على العزيزيه هو رفع اجيال السد ده ما اعرفش اسمه ايه. هو بيودي على الجمرات دي. هو ده. هو بيودي على الجمرات. هو ده. على العزيزيه بيودي. وهو العزيزيه والجمرات دي. ايوه احنا في نفس الشارع ده اللي هو اول مريديان واول يعني عند الكوبري بعد القصر. بعد القصر؟ تطلع من الحرم القصر يبقى على شمالك كده. تلاقي السد. حاجة احنا في كوبري هناك كده بتعديه ولا ما بتعدوش؟ بعدي ها؟ ما اعرفش مش فاكره. انا جنب البيت في لفت. ده اللي انا متاكده منه. اخر اجيال السد. ايوه بنعدي الكوبري بنعدي. ايوه بنعدي تحت كراسي ده. ايوه جنب القصر على طول. ايوه القصر بيبقى على الشمال. مرة جاي بيطلع على طول في الدايري ثالث اجياد واجياد السد ده. ايوه انا عايزه اجيال السد. هو ده اللي بيبقى على يسارك ممكن طالع عند حمامات رقم 3. يبقى على يمينك يبقى على يمينك 3. ايوه وبرج الصفا على اليمين. ايوه صح كده. اول المريديان وبعدين بنمشي داخل اخر الشارع ده بعد الكوبري على طول السكن بتاعنا. والله يا عم الحاج يعني انا واحد هو ومراته نعم جابوهم من العزازيه الاتوبيس فاتهم يوم من العزازيه لحد رمي الجمرات ماشي. اقول له صابوا احنا خدناها من العوائل. انت المطعم اللي طلعتوه لنا المطعم اللي طلعناه ده كان عاوز يطلع يسوى مليون عزيزيه ومليون مشي. والله هو لو سابوه كان هيطلع على حاجه. ايوه يطلع بس بتاع المرور ما في حته مطلع. يلا الحمد لله. رد من الله. كويس ان الحاج ما كانش معاك. إشارة خلص. لا تصور يا امي.